فاكرين ماتش توتنهام وليفربول لما صلاح جاب الجون وجاي على الجمهور عشان يحتفل معاه؟ حصل هنا لقطة خلت الناس كلها تتكلم عنها. اللي حصل هنا بالظبط ان صلاح خد التليفون من واحدة كانت موجودة ضمن الجمهور وتصور بيه سيلفي مع الجمهور. الجمهور هنا افتكر ان هي لحظة عفوية ما بين اللاعب والجمهور وهو بيحتفل معاهم، لكن احب اصدمك ان المفاجأة ما كانتش كده خالص. بس المفاجأة هنا ان الست اللي صلاح راح خد منها التليفون ما طلعتش من ضمن الجمهور ولا حاجة، دي ست موظفة في النادي. لا ومش بس كده، ده كمان الموبايل اللي اخده واتصور بيه هو موبايل جوجل بيكسل اللي هي اصلا الراعي الرسمي لليفربول من سنة 2023. لا ومش بس كده، كمان ده صلاح اتصور بيه في اخر الماتش صورة سيلفي. يعني اللحظة اللي الناس كتير افتكروها طبيعية بين لاعب وجمهوره طلعت لحظة دعائية محسوبة بالملي. وطبعا رد الفعل الجمهور كتير اتضايق لما اكتشف الموضوع ده، لأن الجمهور بكل بساطة فاكرها إن هي لحظة عادية بالنجم بيحب جمهوره مش لحظة دعاية. وهنا هسألك سؤال مهم جدا، شايف إن اللحظة زي كده ممكن تأثر بمصداقية مع لاعب وجمهوره ولا ده جزء من شغله عادي؟